ناخذ les tickets الماتش الجاي ديال المغرب ومالي. سمعوا شحال قالوا لي الثمن. تنسولك عافاك، واش باقي les tickets؟ Voilà، شحال ticket عافاك؟ Un ticket 20 000 درهم. قلت لك انا بايعهم بهاد الثمن، فهمتيني؟ دابا normalement غيجي اليوم ياخذ من عندي. يعني شحال الوحدة حسبتيها؟ 5000. 5000 درهم. حنا كنا سابقينهم، حنا كنا السباقين وسبقناهم سنوات ضوئية وكذا وكذا. نحبوا نقعدوا نتفرجوا هكايا واحنا فايقين وواعيين ونتكلموا، خاطر راهو لينا سنوات. يعني alors احنا بدينا قبلهم ببرشا، بسنوات ضوئية كنا سابقين. معناتها توا لا لا, لا mental ينفع، لا تكنيك. شنو سنوات ضوئيه؟ وامتى سبقتونا في السنوات الضوئيه؟ انا ما عرفتش. عندنا القناة ديال هذيك قناة ديال الجزيره، ولا لا كيسميوها الخنزيره، لان في الصحراء الخنزيره، لان حتى هي كنا كيبان لها سبحان الله العظيم غير المغرب، غير المغرب. وكتشوف كتقلب على ديك الحويجات اللي هذا داك la petite bête كما كيقولوا، ما داك الانجازات وداكشي ما كتوريهمش، ما كتبينهمش. خوتي اسمع، لهنا تشوف واحد الطوموبيلات هنايا، دوكا جازت علينا البورش، دوك جازت علينا وحده تسلا، jamais jamais شفناها، jamais جازت علينا تسلا واعره. شو شو طوموبيلات غير top اللي هنايا، ما تمسخرش تقول هذوك وين راهم عايشين وهادو راهم عايشين هنايا. يعني نقول لك الخليج دايرة تجيب هذوك الكبير كذا، quatre-quatre عندك غير G-Classe وكاع. Oui صاحبي، شوف شوف صاحبي، شوف صاحبي، تقول راك في الامارات اللي هنايا دايرة، شوف. اللهم كثر حسادنا، لأن كثرة الحساد تعني كثرة المنتزهات والخيرات. أما من لا يملك شيئا فليس له ما يحسد عليه. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة اللي غادي نطرقوا فيها إن شاء الله الموضوع اللي داير ضجة هاد الأيام، واللي هو موضوع التذاكر اللي كيتباعوا في السوق السوداء. وغادي نطرقوا إن شاء الله لهاد الحساد اللي تابعينا وما بغاوش المغرب يتقدم وما بغاوش الانجازات اللي كاينه في المغرب، لان كاين اللي تفاجئ اللي جا ما شاف حوايج اخرى الحمد لله ما كايناش عندهم الى اخره. اذا على بركة الله غادي نبداو بالمشكل ديال التذاكر. للاسف عندنا الشناقه حتى في الرياضة في التذاكر، عندنا الشناقه في الغنم دوك اللي كيبيعوا في العيد الكبير وشحال من بلاصة شحال من بلاصة. اذا الموضوع ديالنا حنا اليوم هو التذاكر. سولي ال plan اللي طرا لي انا البارح ديال حاط 1000 درهم وما دخلتش ال terrain. عاوتاني بغيت ناخذ les tickets الماتش الجاي ديال المغرب ومالي. سمعوا شحال قالوا لي الثمن. تنسولك عافاك، واش باقي les tickets؟ Voilà، شحال ticket عافاك؟ Un ticket 20 000 درهم. قلت لك انا بايعهم بهاد الثمن، فهمتيني؟ دابا normalement غيجي اليوم ياخذ من عندي. يعني شحال الوحدة حسبتيها؟ 5000. 5000 درهم. اين catégorie؟ Catégorie 1. سير الله يعاونك عشيري، سير الله يعاونك. دابا انت عارف ولا انتم عارفين ماشي كلشي عنده 5000 درهم. راه بنادم هنا خدام في المغرب ب salaire ما كيوصلش 5000 درهم. تموت على كورة وعند داك الشغف اللي passionné، غتدخل terrain غتبان لك كتشجع وكتخرج كاع صوتك. انت بغيتي تانيليها بانك تعطي لواحد الناس اللي ب 5000 درهم. راه هادشي هذا اللي كديروا فيه ما غيخلي حتى حاجة تزيد بينا القدام، لا من ناحية بنادم انه يدخل يشجع، لا من ناحية terrain انه يعمر. حيت هاد الناس ثق بيا ما يكونش داك التشجيع اللي بغيتو، حيت التشجيع هو اللي وكنقولوا ان التذاكر راه وقع هادشي déjà، وقع في كاس العالم 22 اللي تنظم في قطر، ان كاينوا بعض المسؤولين زعما عندهم مناصب كبيرة الى اخره، ويعني والتجؤوا لهذا الشيء وكيبيعوا التذاكر مبالغ خيالية اللي وصلت ديك الساعة 10000 درهم واكثر. ولكن المشكل هو انهم راه باقيين كيجولوا ويصولوا، ما تحاسبوش ما والو. داكشي علاش الناس كيزعموا. انا ما فهمتش هادشي على اي حنا ما ندخلوش في هاد التفاصيل، لان كاين الناس. المسؤولين اللي عارفين اش كيديروا. المهم باش نرجعوا دابا بهذه المناسبة هذه ديال كاس الامم الافريقية اللي كتنظم عندنا في المغرب، وانا كنشوفوا بعض الناس يعني كيديروا هذه القضية هذه، كيبيعوا تذاكر حشومه حشومه. واحد التذكرة كدير 100 درهم ولا 150، كتولي تدير 1000 درهم، 1500. مشكلة كبيرة وعار، لان دابا المشكل اولا كتحرموا هذوك الناس يدخلوا يتفرجوا، وحاجه اخرى كتحرموا المنتخب الوطني من التشجيع ديال الجمهور. وشنو عندنا حنا الامتياز اللي عندنا دابا حنا وحنا كنظموا هذا الكاس في بلادنا هو الجمهور. الا كديروا العصا في الرويضه لهذا الجمهور ويتحرم ويدخل باش يشجع الفريق وما يشوفش الماتش كيما بغا والى اخره، هادشي راه ماشي معقول. والله يهديكم، انا شي اللي غنقول الله يهديكم، راه حشومه باش تبيع واحد ال billet ديال 200 درهم ولا 150 تبيعو ب 1000 درهم، 1500 درهم. راه حشومه هذا الشيء، راه ما بغى الله ولا العبد. هادشي اللي تنقول. لا دابا كتلقى الملعب كيهز 70,000 متفرج واكثر، وكتلقى داخله 50,000، 60,000. شحال من واحد ضاع ما جلس، كراسة خاويين، والناس كيمشيو كيقلبوا على ال billet تيقولوا ما كاينش، complet. كيدخل لل site هذا كيقول لك كلشي عامر، لان كاين الناس اللي كيلعبوا في هذا الشيء الشناقه وهذا الشيء، ما شاء الله وصافي. اذا باش ما نطولوش في هذا الشيء، لان كاين ناس اخرين هضروا فيه، هذا الشيء راه مشكل، وإلا ما تحبسش دابا راه غادي دابا كيبيعوا ب 1500، وإلا ما تحبسش دابا غادي يوصل ال billet 3000 درهم، 5000 درهم. هذا هو فين غاديين الا ما تحبسش هذا الشيء. المهم باش ندوزو للفقرة الثانيه، قلت لكم نهضروا على الحساد. واحد المذيعه تونسية يعني كيهضروا في واحد البلاطو ديالهم في تونس، بلاطو رياضي، كيحللوا، فاذا بها قالت هي اعترفت في الاول، ولكن من بعد طلقت السموم ديالها حتى هي، قالت لك هي انجازات مزيانه، افتتاح رائع، كل شيء مزيان الى اخره، ولكن حنا كنا سابقينهم، وحنا كنا السباقين وسبقناهم سنوات ضوئية وكذا وكذا. نحبوا نقعدوا نتفرجوا هكايا واحنا فايقين وواعيين ونتكلموا، خاطر راهو لينا سنوات. يعني alors احنا بدينا قبلهم ببرشا، بسنوات ضوئية كنا سابقين. معناتها توا لا mental ينفع لا تكنيك. شنو السنوات الضوئيه؟ وامتى سبقتونا في السنوات الضوئيه؟ انا ما عرفتش علاش. اذا هاد الناس هادو اللي شاف غير شي راه جاو لهنا وكيشوفوا داكشي كيقولوا شنو هذا، ما يعني ما تيقوش راسهم. عندنا حتى الفراقي، ها هو حنا الفرقة ديال مالي غادي نلعبوا معاها ان شاء الله نهار 26، نهار 26. بالتوفيق ان شاء الله الفريق الوطني. هما كيتوعدوا وكيتحلفوا حتى هما، تيقولوا هاتوا المغرب، هاتوا المغرب. كما كيقولوا الاخوان، شحال ديال الاخوان قال لهم كتقولوا هاتوا المغرب، هاكم ها المغرب. وان شاء الله الرحمن الرحيمين في نهار 26 شوفوا، يا الله العظيم اذا كنتمنى ان شاء الله واحد النتيجة على الاقل 1-2-0، يعطيهم 1-2-0 يا ربي باش نيت هما يتكمشوا. هذا هو المشكل ديالنا، عندنا الحساد بزاف. و عندنا القناة ديال هذيك قناة ديال الجزيره، ولا لا كيسميوها الخنزيره، لان في الصحراء الخنزيره، لان حتى هي ديما كيبان لها سبحان الله العظيم غير المغرب، غير المغرب. وكتشوف كتقلب على ديك الحويجات اللي داك la petite bête كما كيقولوا، ما داك الانجازات وداكشي ما كتوريهمش، ما كتبينهمش، ما كت وديك القناة ديالهم حتى واحد القناه، جابوا واحد النهار واحد في كاس العرب، جابوا واحد الكويتي عندهم وجالس كيسب في المغرب تما، وقال لهم المغرب داو كاس العالم من الفئة ديال اقل من 20 سنة لان القجاع زور الاعمار زور. بالكم اودي بالكم، عوض ما تقول هذه دولة عربية بحالنا بحالها ومزيان داو كاس العالم وافتخر افتخر. عوض ما تحسد حاول ديروا بحالنا، ما تبقاوش تحسدوا. عوض ما تحسدوا حاولوا تقدموا تضربوا وذاك وديروا بحالنا. لان كما كيقولوا قالك اللي راه اللي ما عنده والو هو اللي ما عنده الحساد، اما اللي عنده راه كيكثروا الحساد ديالو. راه قالها صاحب الجلاله محمد السادس نصر الله، قال لك اللهم كثر حسادنا، لان اللي ما عنده والو هو اللي ما عندوش على شي تحسد. اللهم كثر حسادنا، لأن كثرة الحساد تعني كثرة المنتزهات والخيرات، أما من لا يملك شيئا فليس له ما يحسد عليه. وهنا دابا دخلوا الناس، دخلوا دابا حتى دوك اللي كيخبيو عليهم ولا دوك اللي ما عندهمش فرصة يشوفوا هادشي اللي عندنا في المغرب وهادشي. وراه ديما كنقولها لكم، ديما كنقولها، راه ماشي حنا ما عندناش النواقص، راه عندنا، ولكن راه ديما عاود نقولها مقارنة معاهم، مقارنة مع دوك اللي كيكريتيكيو يعني كيهضروا وكيحسدوا داكشي، راه حنا فايتينهم كما قالت هذيك، حنا اللي فايتينهم بسنوات ضوئية. دابا ملي كيدخلوا كيشوفوا الحمد لله البنية التحتية، المطارات، الفنادق، طرق السيارة، الملاعب، المستشفيات، وكيشوفوا هادشي كلشي بجوده عالية. خوتي اسمع، لهنا تشوف واحد الطوموبيلات هنايا، دوكا جازت علينا البورش، دوك جازت علينا وحده تسلا، jamais شفناها، jamais جازت علينا تسلا واعرة. شو طوموبيلات غير top لهنايا، ما تمسخرش تقول هذوك وين راهم عايشين وهادو راهم عايشين. لا يعني نقول لك الخليج دايرة تجيب هذوك الكبير كدا quatre-quatre، عندك غير G-Classe وكاع. oui صاحبي، شوف صاحبي، شوف صاحبي، تقول راك في الامارات لهنايا دايرة. شوف اي تقول راك في السعودية ولا خليج direct لهنايا، باش تشوف différence كبيرة بين الهيه وهنا. بجوده عالية ما لا علاقة بداكشي اللي عندهم. وكنشوفوا بحال دابا والله الا عندنا بعض المحطات الطرقيه والسكك الحديدية احسن بكثير من المطارات اللي عندهم. لهذا الاخوان نرجعوا للتذاكر، ما تحاولوش تفسدوا هاد الفرحة هادي وهاد الفرجة اللي كنتمناوها تكون النتيجة ديالها هو ان المغرب يدير الكاس ان شاء الله الرحمن الرحيم. لان حنا معطشين ليها، اذا ما تفسدوش بهاد التذاكير وبهاد السوق السوداء. هادشي راه كيهضروا عليه حتى ماشي غير المغرب، راه حتى هذاك وحشومه، راه كاين اللي كيقلب ليك، راه كيما نقول لك كيقلب لك عيط على la petite بهاد شي حاجة باش يهضر باش هذا. لهذا الاخوان الله يخليكم باش ما نطولش عليكم، هذا هو يعني الملخص ديال الفيديو ديال اليوم. وكنتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد الناس يتراجعوا، وكنتمناو حتى المراقبة تكون واحد المراقبة صارمة تبع هاد الناس هادو، وتشوف شكون اللي كيدير هاد المسائل هادي، والضرب بيد بالحديد. هادشي راه لا، لان واحد كيضرب تماره، واحد كيقاد، واحد كيدير، ويجي واحد يفسد. علاش يفسد سميتو؟ على واحد بغا يزيد 1000 درهم ولا 1500 درهم في البيره، راه حرام هادشي. واش من 150 حتى 1500 وراه لا باس، وما زدتي 50 درهم، ما زدتي 100 درهم، انت زايد 1000 درهم 1500 درهم لا باس، وتتخلي الناس ما يتفرجوا، فريق محروم من التشجيع ديال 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 الجمهور. ما شاء الله وصافي، و طلبوا الله السلامة ويهديكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى حلقة مقبله ان شاء الله.